السلام عليكم شباب. زوج فحلة كريست نرويجي طالعات من غيار ان شاء الله. طيور مستواهن مثل ما تشوفوا قدامكم، نظافة وريش كامل ومستوى. سعر الزوج 30,000. مكان بغداد الحسينية. اللي يحب يشتريهن راح اخلي له الرقم مالتي بالوصف مال القناة، يخابرني وان شاء الله ما اقصر ويا واحد. طيور زوج بحلة، اثنيناتهن بحلة، مو نثي وفحل، وان شاء الله جاهزات على الموسم. مكاني بغداد الحسينية مال راجدية شباب. واسف جاي اتاخر بالرد على التعليقات مالتكم، لانه شباب جاي ينشر بهواي جروبات وبالفيس وباليوتيوب وهاي، فاتاخر بالرد، بس ان شاء الله رد على الكل.